بفلاي لما أمعربا وحجرات زلوم بتصورو هذا أيقونة مثلاً بزوج كذي بزعبات الذكرى سخونة لا يمنسيات البيت زتصبر نايمنسيات سخونة جرز زتصبر زمان زحف زياد كتخوض فيليا يقولون لي يعمل بزعبات الذكرى هاي الحسب هاي قلنا عملها أقولنا بفلاي لما أمعربا وحجرات زلوم بتصورو بزوج كذي بزعبات الذكرى بحساب زبان بفلاي عبي أبنت نعيم مالتي نعلمنا وجود تمهرتي ويدما بزوج صلوات تصلوا good morning holy spirit زبل ممر على مش كذا أنت عينت زندناتات يزلوا كنفلتهم يعرفتهم وإننا كنفلتهم علينا مزنهم كنكم كلالنا عبر الدنيا كم دعاية الدنيا ترفيروس يتأوش تخاذر لو تحفك أحتقال ومحال الدالحة حقا تزمور وإذا زمور ولا مدح الله تكاي قلنا على نيشي حسب تزاربه الحيو نافتزغت المدب كثير كم ولدي ما زلزحنا ولدي من عبزلنا كم ولدي كم حسب وما كم قال እግዚአብሔር أم أملاح روحا وإنما صورها نبي እግዚአብሔር من البايز من حسب تزاربه أم أملاح روحا وإنما صورها نبي እግዚአብሔር من البايز أقدر بطرس حدا شو حدا قال نقول قال الله رسول الله
نسي حالتكم يوم نقول حالتكم أبو أبوي نسوري حالتكم يوم نقول حالتكم تايبورو نبو أبوي سلازي بزحات ولدي أب دكنا بحبشان ما بحسن تتعامل بالعلي أبزبون الجيزة عوشنا صور حسب حلفنا لنا كهم ما بقديو نحن لبام حلفنا تام وراني حسب سنجوا كان يجي أبيهم بزعبا ولنا هو زلنا وهو زلنا بيستفعل من كذا كان يجي أبيهم كذي سننا سنة حسب بلونا صور بلونا نتوم بكنا نسمع تعيات سبات جبنا ويدما تعيات جبنا خلعنا إذا حسب زعبا ولنا ويدما أقول شيء ونا تايز جبنا ممكن يبدأ أسرنا كان يجي أبيهم حسب زنتهم لنا تبيتوس فلاي نتا أفتام حبر دلو ببعد من نازل كل عدو ويدما بالحوم نتستجد نتهزق نتكلم نزلو نتدار مخلو نتبيتوس نتن مملتات بحق مملتات زخونا أخبر رأيو قال مملت قنا دكي ويس دكي انت اللواء ازي أكبر أملاح يومو نساتهم كدم نسدرا بيتهم فرحت زيابيهن لقيو نولدهم وريتا كمرسو دي محاط إذا حسب زي إحجاب أنا زلهم مستمع عليه نقريبا أوشتهم سببهم ويزرزهم ترى هذه وقتا فرحت زيابيهن زعبان ولدخا وريتا من الأسف ويدمع سلات زقوب الريكاس قال نقريبا سلات زعبيهن كم تزعبيها مخبار كم تزعبي خاص مخبار نزع حساب زي أنا خطبت ولا ما وشتو أبغى أزول نصك اللي تصوري أبغى صوت ولا أبغى صوت حلم تستسر كمان إذا نقول لك فرحتك زي أبير زنو بحر وريتا مرسو ناتك عيو بمعاد بمكان بمرح إيو نتوم ولد مسرح كنا نتكلم وريتا زمان سبحانه خمسة فوق الحجي أبيعنا أنا أجزاء من سرح كي درفت نسرحها مس جمر ما ينقد فحنا من الناس خير واحد نسب كل سرحين كن معلوين كن مخرين زاسوا حاجتي كينو زي زلوا أجزاء بير مكان وين ما تصبرنا أجزاء بير درنيو زلنا وحتى تقوليت من هذا كنا ولا اتنساوي ما خبا زد اللي بيساي مقنع نسبه ما يما تقول عزبنا منقد ان نغير كافتكي اتزترف عيوغن نتخصصوا عيون زد الزيابير تايبال ناقو محداوي سلام حلقات الاسخات غورو بحساب المجملان ايكونن معناته بفريد ما نحن كحزب حبشه عملنا مصدقنا تنقص من زلنا وإنما تنقص من ركب زلنا حزبين كفتار حبة سبسي عملنا زبنا مصدقنا زلنا ركب ونفع مصدقنا مسؤولتنا حيث زلنا ركب تقول مسكال بحلتات ما كانت حزبتات ما كان عليها زلزام ودرجهم كنا عملها إذن نتي عملنا نايدكنا حرف الناس حرف أجزاء تشتغل ولا مسوي كهنا بريقة حرف كل سبس السخاس بالعوس بقى همزنا بكرة توصلون مسوي كهنا بريقة على هذا الناس أبغى كم تبلنا أبغى أبغى هذه كل سبات بلا ذكر كمان حاجة شغلة فلاسي أبدا أبدا سرحاني ويا بلا سرحاني أبدا إنجليزي بلا تقرأت بعلم كاتبت أتيهم بقوم أبعد ولا تقرأت قال يقول نسخة محفوظ نسخة مقال إن كان سرحتني أجزاء يكفي كلف إنها على هاي أبتمت تيجي زورة تقول تيجي حما أقول لك توم كان خاطر ما كنت زاربنا أبتبع كتير يوم قال لها أبتمت يتوم لكنا أنت يبهر وتوم بخمس عندهم زلا وقعت امتحان ديسيبلين اللون هذا جزء principles ناي زيادة نورسوعين زيادة زعمتنا مشار for example
كان مقبل سي مهابي بعرف إلا مش قال إذا أعرف لا تسلزل ولا حتى ما تمسكوا شيء غير مسلزل ولا يخلها أتاكل إذا كنت سلزل لا إذا بيت سرعة سلزل مسحابك تبارك سلزل بلومو من الدماء الصبي بار إذا قال إذا صاروا تسرع لا تسلزل ولا كما قلنا طبعا عرفنا دون الرقم لسه هذا حتى نقول انترناشونال فوري بروم أول ما يزور خالد أصلاً وتعرف فوري كم رايك على إذا حتى بهذا نقول قبل لهم زيادة قبل لهم عيكين تلا ماكسيمم شروع أبحال نجاري وان إذا ناتهم بحري بحرو ناتهم لك خفيت مرت أوتي أبنو ما الميت مرت ولا بيت يخفف أو دعمت خير وتدا حريم أتاتي مستحدث فرقة عنهم أتفرقة بتوزيع كل ما يتخيل تحدث سدايم إذا كان سب الزيارة نعوم ببركتهم النام تسويهم حجي نحنا بس يصير بلا مش اليوم يتفرقوا يلا يسوقوا على كل شيء ما في موت فيك خبرك ناس بنستوعب لهم خبرك أنا 5 بك قوم عليك إني أتحاسب مع عمل 5 دقيقة هذا ما تبي توصل لبعض الوقت تصحى شغل إذا حكي ولا زمانة قناع من الناس الذي بلا من الإسراء بتصوت نعم الله تعالى حتى زي أغاني كما بالزمانة المخيات يتعاملين سكلابات تيهم يدخل عصي ونفون النهرين الوزن فقال هذا كذي حتى حفتنا أبي أفرح الله مالتي أبصر البرنامج تاعتهم ما يأخذ ما نأخذ تايز ندك قسم لا بايد فيه كل شيء أنت سمعت أسمع أب كان البرنامج أب خالد سمعت تعمل خصوصا سيد سمعت أب كان ساسا البرنامج سمعت هذا شو تايا من ناخذ صورة ليه هم من ناخذ صورة ليه حجي أتنحنا نتصور ويما نسكم وزلنا حسب ويما تتصور حلقنا تبارك شو عم تايك من تحفظ مسكتنا هذا من أنا أقول السبمين قابل السبمين من حسب دحين كذي حاجة فوق من الملأ بعد ما تسمع الدكاكة تملك بس عبي نامشر شوي نحن تقدر أنا أب ناي يبغى نعيش نعمل زين تاشو أجيك سافر سات خلنا نابوتة تصوم يران تشج وبيزوم بعد ما تروح تقول كذا مس جبرات وما حسب حم عسى شو ما تقول مس جبرات سمى مسكونك سدرهم متصوم نسال تسأل ما يسعى شو عاطنا ينمو برنامج في البنك أو الكفالة شو مزرعة كذا لحد ما راح نزيد كم زمان زلنا مش مسكك أبو صوصي نقول نص أصلا عن الحلوة يعني سيكون كل بالنسبة لها هذا الصلاة ذيك أخي بالحد حسب لا بد في بالحد ما أفتيش ولا هذا حاجة جديدة حلف فينا بزعما نبوتات أقول لهم بتزاروا في صوت أي تخرجوا تبلك على دست بالله أتوم نبوتاتهم نتوم قلتكم بناء ويتا تكسات ومعدون لا عقليهم من بر أي تخرجوا إذا مخرج تبل بزح كذي خمسين مسباسي ومس مقيا ومس مقطع جل ترينا كنا عملها نود ندكنا مخرج مسك ستاي نقرات يقولهم لنا حاسبنا نفهمه بفلا زمانهم وتنازل المصحف كابتين إيش أو 10 دقائق صار 10 زول بعد ما تفصل سلسلة أبصر عندنا زين إحنا مخرج سنتايفه وسنتاتهم حساباتهم أصناتهم أتنا بنحسب لهم انتهي بدهم يوم الناس نحسب لهم كل جزء تزارع ولا تزارع كذا ناتهم ديستين بعلم وصلوا مثلاً أبي موت تخبوه نسخة كتاب حاضرهم كتاب معهم مخرجة فيهم أو محارقة فيهم بالي نسخة عليهم تصوتين
وإنما ملاك وينكا نتنسخ قدم زخسرك زيكم كأب لك خاطبوا من الله مالك ندك خازورني كابا خازوركم مساحة زيكم السمات تقبلون That's why I have the class from the Halifax كم زي بدأت من الدكتور مسكرة رمضان سنة زارة كم ولا بنمو بعفنا قلنا من الكلام وشالتني كم ولا تيانا يوم زعبان صور زي زعبان سياسي زيهم ولا زلنا كل زي ده صورنا زخور حسابنا زخور نبي زيارة هير نبرنا صور زي نجزء على صوص صور أما تروح مشالا عرف عصر هذا إسران شو متى إسران تشاهد أتوم صور زخور كل سكومة زي كذا أنا أذكر ما يذكر على زي أبي سكومة نعلوه مدفون الله سبحانه سلازم زي حد أملاح كم زلنا زي تنتن أملاح كم زلنا كل جزء مسنا زلنا نعنا ستكذهبنا أملاح نورنا تزخبنا أو هيوات مالتي ويدما تزخبنا أو كريستنا ويدنا يسوع كريستوس بزعبات سوق حتى حاجة كامل سمارس نبوي نقول أينا يا عبيد حتى حدا بدو ناس خان كاسبوان سلام حتى يبدأ أكل هذا الناس لزوم سنة تزوج كمان الله يكلم لنا حسن بحال الناس بمخنيات صدقنا بمخنيات كريستوس أبانا مهلاوز ترى على ترى نجر نص بعضهم كم تأبانا زعي تقصي عبدكنا وكم زعي كم تنسون أنا زحلوا الناس نعون كم زحلوا حسيب ناسي نعون وفينا ويجدفنا ولا أنا من فلدهم حسب أتبع كريستوس هو ناتون يزورون كريستوس بعلو من أتنا وقالوا السؤال أتنا عيب الأرض كم تسقينا نا هايمانو تتبكت بطول الزبل لنا لكن أحنا في يوم كالناس كنا مش بزحات كل أمانت خينا زوال الناس لا ينفع جزي وإنما نا يبرح جزي نا تكمل لا وجال أو قال لك الأمانت متبكت بينا مسلم أيوة فدا ينفع كل جزء سكيب لنا نحن مو فاهم على سن الذهب هذا سي هبه كانه بحاجه خلبين كاين الناس كانوا يحبوا تمرنا ስለዚህ ተختعلي الذهب كان زياد ينسي نسخات شنو قالوا لنا طلع عمل وما مسح بيس مسكو بس كوته مسكو يسوع كويته أقول كده نعمل نبرح كده نزنبر ودما قدسنا تقاط غير بفوتو أبونا داود حد ጊዜ 50 زميرا مزمور 55 صار أنا ميزابير تدربيه مخنيات بزول داود صادق بمحاكاسي داود تدربيه نص صادق بمحاكاسي كل كتب لا يقدر فكر أولود كاسي سكر كل كل سايد فول أنت إيش لازم صادق بمحاكاته كبر عمله يسوع كويس مثال شمولت عصر تربعة كم زيدنا مخرن مسلات ناتينيو أمره عليه سلطان ناتينيو مخرن مسلات ناتينيو سلازي نايت نحنا أبوي زبلنايو نايت نحنا مدحانية زبلنايو مخرن مسلات أمره لما نصو محمد رافع الناس كميدا على زمور نزلوا مهنة سيري زمور بعلو بيسو بعلو زي كواخو بعلو زي بواسيو أبزي عاد نقدر تقولون يدل بزعوا لكنا هاي الحسب هاي الحلال هاي كلام تلون كلنا عملها بزوج كذي بزعوا لكنا بحساب زبال فلاي عبي عملنا تنعي مالتي نعلمنا وجه تمهرتي وين ما بزوج صلوات صلوا good morning holy spirit زبل ممر على مش تاسبلي بزعوا نفس كوس زمانه بزوج تتصحفن نفس كوس أستنتي سويهم تيجوا وسبب نبغى نقولنا كلا مسكلة بيتو مسكلة لكن أبيتو تاي عينت ودكات ويعلمت كم زكاة وبعرف مسكلة كله نسخة بيها هاي تسوى بفلاي ذا نتنا على مستوى ستوانو نبغيتها من سازت فوق جزء سلسلة لا أنا نفهمهم نهاية ما ينقدر نقدر فوق ما يكون أدخل بوز بقى ناجرنا
نتخسرهم زبل أفضل ما جمعنا تاتا فرحات إግዚአብሔር تملسل ويتا زبلسون كونوا زبل ناس نحناس كنهرو كنعلم كنغنعهم إيو حالفنا كنسرحهم جن أي خلينا صرحهم زبل مسؤول سلازم صرحهم زبل الله كان تايم مخرب مسلات الناتي إيو أمره أنا إيه سلطان ناتي سلازم على سلطان زيو وزوج كنا عملنا سلازم دين النهاية أب زوج له أب زعف له وزوج نزيل لكن عم بحال نقدر نبارك بس أنا أتعلم فوق زعبان لكن فلان يتولى تجيء دخيمة ويقول لك إزاي يقول كله اسمع على زي إساس أثرت على خلنا تزول كلها تبان فوتو طب شو عاد من نفس أملاك كنا عملنا بوه جزء بود ما هو الرسول نزك على كل اللي زي أمر عليهم يسوع سبحانه أمر عليهم جماعة منفس إግዚአብሔር منفس تباب أمر منفس مخرب حيل منفس فلتت إግዚአብሔር فرحة كعرف إيه أبدكنا زمن منفس زيارة كبرنا عملها إግዚአብሔር يباركم كلنا منفس صلوات نقطة باستر قبل هوت كابزي كنتيلو نابزوت ولا بتصلوات عاتيو نفتاناتو مدب حاتير بالأخدم زعباتها مصحف زقبرو مصنعتن كلالين نتسلي كبرنا الله يقول التي زمعدني زاهر يباركو طبعا على الله التي زمعدنا زاهر يباركو እግዚአብሔር አምላክና ነመስግነካ ለና ክብርንበካ ለና ስለዚህ ሐጺርን እግዚአብሔር አምላክ ለቲ ዝሆን ኮንሶርት ላይ አደቀና ከንዶና ነው እንጎበዘ እናትና ኢንቪቴሽን ፈለግና እግዚአብሔር ሁሉ ሐረግና ናባኻ መጣ ካስተውት ምባል ናባኻ ምድርባይ ዝተማርና ሁሉ ብሽ ኢየሱስ ዘለ እግዚአብሔር አምላክ በዛማዓት ጊዜ አድማ نمسكنا كلا نتا بتوفايدة بنهاية المنطقة والنا نزا كتكلته كتداروا نزا مصحف ذهب كيا حيلي ذهب كيا تعنا ذهب كيا ملبت كل تقريبا معاهم لازم كلهم تساتفتي زبير الله سلزبات كيا تمسكن نحفتهم نحباتهم كتبابعوا أجهم كله برتعوا كله كتلوا كله እግዚአብሔር አምላክ አስተካክሎም አለሙ በጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ ሁሉም ባርኩ ዝሎና ጊዜ ተስከባታና ሁሉም አካይቶ በጌታ ኢየሱስ አሜን። እሺ እግዚአብሔር ይመስገን። ሁላችሁም ባዕድ ደህና ጻፉን ባዩ ነገር ባዕድ ደህና ጻፉ ወይ ባዕድ ደህና ተካበሉ ወይ ገለሉ ወይ እሱ ማለት ነው ይልቁን ብራት እንኳን ደህና መጻፉ ተሬሮ ዘይራ ከጥም ግሩፕ ሳት ምብሯት ተባለ አነ ከእንዲ ዝሆነ ነገር ዋላ ስከታተ ይኩን ከም ሰባህ አይባል ጽሒፈ ያደምጡ ስከታተ ተጽሒፎም ኣብ ዝሆነ ዋላ ገጽ ይረፍሪዮ እንዲ አምስት ወራ ተንቲሮ ጽሒፎ ለሐላይ ዝርግዋ ሰባቱ ከሆነ هو قاعد قاعد أبزخون الجزء تأرنيبو ترى أتصينيبو تأرنيبو ترى أتصينيبو حد معلتي متحفنا نقول تقول ولا يا سلازي نخالو قطبم نبغى نخطي كل معلتي سلازي أنا هجي نتا زعبا متحف زعبا متحفم زعبا صحافيتم حتى ربي له صحاف قوة بدل لا تاشو قوي كم قوي حتى المجلس الكعبة كتخلتها مالك فوليوم مالك تقولين يعني أنا بتقولين يعني نفس الوضع أوكي بس كتخلتها كتصحلها كلاية فوليوم مالك فوليوم 1 فوليوم 2 بيطلع زي ما تحب فوليوم 2 يعني زي ما تحب لازم تعرف هذا فوليوم 2 ويتأكلتها إيش زاد زلوا مالك يعني يا زعما قتلت المصحف مصنعتي مملح لنا كمهارة متسمت أقدمنا الله أبو بيتنا يسوع كريستوس
كذبي المسلم كتير دما بفرض حقنا لوان عند جريس أنا بقى أندر كيس لوان أندر كيس اللي تسوى بتعمي زفتوا باليها زفتوا مكانها كتير أبز عادي كابتن قالوا دبلو معنا أجر جرتي ناي ما تعقيتي نقول ما تعقيتي حواتي يرز بالهم كلكم حواتي كلكم تعقيتي كلكم قبل تعقيتي كلكم حواتي نجم بلاك زي هذا مني كم الله يجعل سلزي حوهم كمان خلوني تقولون حولنا ورسول نالا من تعقيتي نرجعكم سلزي اوكي من تعقيتي نرجعكم أنا تفكر سلسلة أسوأ المهم تعيتي عند الفيس اللي حطوا إذا قلت مذهبك كتمرري أملاخ إدمان عنان سلسلة نأملاخ المسؤولون ينقع حقوسك بالتفكير كبست الوان إذا مذهب زيادة بقال أملاخ نخلوه بالقلقال إذا أخيهم الترقية وزلنا تكاتن توفاينتم أزيو وصيت كم زلوا النتائج يعلم بفرات عرخي وطرون لا تحمسكي كم تخدمون رقتي إذا مصحف التخليط مالتي عسرت حمشت مرات زلوا بينا بلت مصحف بينا زحلف أوان زحلف أوان حانتي مصحف كتخليط بلت مصحف بينا زحلف أوان برانا يعني صحادة مالتي تقولي ما تبين أبصار إذا قلت دما تمساسالنا زلون أرستقاط هنا بناء عمقت زلون كبعسر تعمد نلعلن زلون لكنا التترنت يا نابوزة تقولتها سلامها مستوزن بتقدمي أزمة المسحب دما بتقصد أنت مساسالنا تقاط أنت اللون إذا نحجينا عسر تقتقل قل عمق إلى هيلانا سلازي ولدي تنفلين تعدامي تزرقكم لا ممكن زغزاكم إذا خلايتي زبالة بين أخطر قوام أنا زبالة بين أسر قوام سلازي كابسر تعمد من العلم زلو دكنا تتمتع كابيت ولدن ممهران تمتسنبتن بحافشة كابيت كلهم ممهران متحققش كتفلنا زي بالله أزياء حداسي متحف بينا رحيبان كابيت سبحانه سلام سبيشالي كابيت ولدي كابيت ممهران لكن تسنبت كابيت ممهران متحققش تفضل لي عايز تزور معنا كابيتهم كتفلنا زي بالله تمنوا هذا زي بس أكاديمي كلهم تم عودات من سيات كريز جدًا نزا متحف سيات كاب متحف كابتي متحفتي كابناي متحفتي كابهم كفلي واقم زي بقول كزهر فضل كابناي متحفتي كابهم ماله شلف ماله أوكي تم تقولين نقول بتسرز لا ترى نقول كاب شلف ماله كابحي ماله أي متحف تخلي ماله شلف ماله لازم سخونة دائما سيات كريات نعم سيات سخونة جرزة صدق زمان صح زياد كابتخوف كفيليا يقولون لي يا عم إذا ما تحف كنت أعطي مخبرات سنة عسرت حمش تدخل معرفات الله عسرت حمش تدخل معرفات الله أبدأ معرفات زياد معرف هذا سمن مننة أملاك زبالة أبدأ سمن مننة أملاك زبالة أبدأ مأتوي من معرف هذا تتكي ما تقول دلالات صحفية تقال بالطعمي يبرسل سلسة كبيرة مع الكوتيرة زالة انتهي لله تقدمي المعرف إكزابير مزحف قدس إكزابير بزتفالا لي سم طريقه روحه بناخر زخونة السم حمد السم سينجل سم إكزابير استوهبت نتخلو إكزابير تقول صف ويناس عين الرواية سلسة إكزابير بزتفالا لي مدينتي كنا سمون ባህሪያቱን ለደቂ ሰባት አካፍሎናል ወይ ገልጾናል ስለዚህ ሐቅ ስም ካለና ወጪና ግና ለሁሉ ለእግዚአብሔር አይተገልጾናል እግዚአብሔር ስለዚህ እግዚአብሔርን ዝግለጽና ከምዚ አምላክ ሩሱ ስለዚህ ገለጸልና ይንበር እና አምላክ አብ ላቦራቶሪ አጥፋው ያበገለ አጥፋ እግዚአብሔር ከምዚው
كم زجاجة نيرو كم زجاجة نيرو كم زجاجة طبعا زايد تنتهي الكبايت لنا إذا ما تعرفوا مش نبعله ما تعرفوا مش نبعله زعما صحفته 4 ساعات وشوفات صحفت اللوم إلى منهار ما تعرفوا سلز نقرنا يما بزعما نايبايد لا يبرع في البحرية الله لي نايبايد لا يبرع الذي كم صحفت لحدا زعبيه كم زيرو لحدا كم زوج حسبه كم زيرو زميل يعني ليلو تجمع ما تعرفوا مش تنسى المسافة زعبيه بمجرد سماي مثل الفترة ليلو تجمع بس تنسى المسافة زعبيه بمجرد سماي مثل الفترة ما يدك زعبيه أبين الزعبيه كم يزمن الزعبيه كم حجة ما تعرفش ليرو وين ليلو ليرو كذا يلو ناتو بايوغرافينا يعني لما زعبيه كل جزء كم هلوي نزل على هلوي سلزوانا هلو سلزوانا زعبه نزل عليه ግን እግዚአብሔር ንሱ ኣብ ዝተፈላለየ እዋናት ስሙ ገሊጹ ነው። ስለዚህ እዚ ንደቅና እዚ ብዛዕባ ስምን መንነት ኣምላኽ ክንገልጸሉ ብለና ኣብ ብዘየዳናግር መገዲ ክተከሉ እዮም ማለት እዩ። ካልእ ምዕራፍ 2 መንነት ቃል ኣምላኽ ምዕራፍ 3 ክርስቶስ ንዓኻ ክርስቶስ ንዓኺ መን ምዕራፍ 4 ኣብ እምነት ምዕባይ ምዕራፍ 5 መሪሕነት ትዝገርም ኣብዚኣ حنتي تقول له تازح تحدث لي زعما مريحنا زملكت في الليل نذير لك عسرت تحسب إسرائيل مجتمع عمل زلوا مريحنا حلقة مهان كم زي كنا مريحنا سلوى مر حلقة مهان كم زي كنا حمرت ناي عبي مريح مهان سلوى مر سلطان بحلقة مهان كم زي كنا أتصدق تقلد مزحف بين الكتاب أبزا مزحف زي أول لعل 5 عدد أمكم والوالي أبزاش على الزعف الله ونحن معاك ترى تشالنج كراتني لتحرك تمليس الحجي عدل تزوها بينهم لتحرك تمليس كم زم تحفظ الله انت زبون أنا اللي كسب كيف تحرك الناس يعني أجوا خصوصا هذا معنى كبير نقدر نقول بدرش لتحرك الناس اللي زي لو حتى كبر توم عدل تحرك الله من عشر عدماء زلهم 35 4 نتعدلكم سبوق يكون تتقامون لدحري كما يستيقظون لدحري تلزم الناس كيف نتخيل. In fact, my future is so bright. قدامي بتعيبكم. تتعيسه كم زي أبو سيدة تربعين تسر كم زي كم فلت تكبير. كنت تعرفون من أنتي كيف تتعاشون معهم كما الكنس لازم لو يقوم بالله. Okay? ስለዚህ ብዛዕባ መሪሕነት ዝምልከት ጽቡቕ ጌራ ዘመፅና እዚኣ ገሊፃቶ ኣላ ዓበይቱን ቀስ ኢሎም ካሊኦም ከም ዝበሎ ኣብ መንጎ ሓለቓን ኣብ መንጎ መራሕን ዘሎ ፍልሊ ጽቡቕ ጌራ ኣነፂራቶላ እዛ መፅሓፍ መራሒ ዘፈራርህ ከም ዘይኮነ ዘርኢ ከም ዝኾነ ዝዕልም ከም ዝኾነ ንግበር ዝብል ከም ዝኾነ ንሕና ዝብል ከም ዝኾነ ሓለቓ ኩሉ ግዜ ግበሩ ኢሉ የፈራርህ እዚኣ ተደሊኹማ سمعنا الله كلنا عن دولة الإنسان ما راح يجيب الجبور سكسيو نعم إسراء نعناي سلازي زي ناي مريحنا حتى جينا نبتك عسل تعمل كله نحب عمامه نحب عفنا ديوم بتعمل كونتاكت كله كان زهجي نعبيت العشق بينهم لو عارف الزمن زي كفس زعاس حلفنا مسكام أقل نص حلفنا مسكام كندي زردهم حلفنا سلطان بين السماء وحلفا بين السماء مخا بارقص ويقولون لنا في الزمن diaspora يكون ولا أبزيكم بارقص ويقولون سلازي يزيد عسر تقطعنا سبسرات مشتركة عدلنا تاتيو ناي مريحنا ناي أسر بام leadership أبزي شو بيرا تنصحك أن تصير كله علامة كان صويت كان مفلات علامة كان صويت كان مفلات كابزتنا نجار هيوت سلطتنا كان إذا ما بتشوف تزحفونه كله أكنتن صارتي مزنا إذا ولدي أب لذكرنا بيرا تدبيرنا صارتي ناي مزنا كم زلوا سلازي كم يقدرنا هندل كلهم زلنا نزيد صارتي ناي مزنا زمطون كم يقدرنا هنا تاشون نا أليم بايزوي متحف قدس زعبا مولدي نقول كتاف خدلا زخيت مجدي خدلا زلو مجدي الله مدو إذن الله مدو
مخاو أكثر مسحبين أي كلام بسنين الله مدور تاي مالك الله مدور مالك ترينينج سلطنة يتعب سلطنة هذا سلازي ولادي أبيكم أسلطاني زبها طويل أبيكم ولادي سمعكم أنا زي حزوة زي أفتح لي ولادي أبيتو أسلطاني طالع قبل الرأي سرعة كل إيقارو قبل الله إذن أولادي ولادي أسلطاني ترينينج مرة متكها كيف سلطنكايو كيف سلطنكايو كم يقرون تقوات إنسانا وتقوات منسيات روبينكا تتصبت سلازي إذا متحف زيا نزقو أنا تيرها كلها بنيشتي معروف بزمانة نقدر نتصور بزمانة بزي ما لنفسه كف حساب أتصله تذكرنا لنفسه كفارس تنزل الله حساب ترايبنا تصله مو كله عرف شو مانته كريستيانا وعندنا كوي أنصار توتا أنصار توتا سبحان زمدنا تا أبز بصح كذي أنا كتاتل منينا تكلم كم زعلنا دستورنا أبز تقول كذا لا ترى الله والله ما تحكوا كذي كم زي أي قد نحن كم عندنا دابل ما سئلنا لغي تي حلوات أبز زمدنا تاتم زمدنا أي مريم زمدنا بايسوي عالم بمدة lack of زمدنا corrupted way again زي كونوا زمدنا يقولوا أتعلم نسي زولو حتى بزي كونوا زمدنا يجينا إتزمدنا الله كمل كونوا كمسلون تفتروا مسبات نعوق مسلون كابون كمهارو خمر نبورو هنساباتو إيه تبكرون هذا ما عندهم هيوان نقال زميلا سلسل تزمدنا شحكر زمدنا هوي نسين الزمن لا تزامينا ديالوج تقدر جميلة مالك سيتا أوكي حراي تي زمدنا بس الله زنبرا ديسكونكت كوينو مالك بس أول كابت زمدنا زنبرا ديسكونكت جراتا أبي مثل سلازي بزمدنا تاتيو ما تقول وراش تعيش زمدنا وتعيش خبرات وتعيش ولا ما قدي يبرر مالك ده تعيش زمدنا خمسة رياضة العالم تكون ده سلازي دكتورنا أنت عينت زمدنا تاتي زلوا كنفلتهم ما يعرفتهم وإننا كنفلتهم علينا مزمنهم كنكم كلالنا كنورد علينا بايدوي زي مرحي مالك أسلطان مالك وريد من تحت إذا سلطن مالك مرات الحروين برد لا هم يكون لا هم يكون أنت هم لا يبغى أريه كم شيء زبا كم زبارات ولا تعلم أنا يسبب فرص زبا سيلو كاية مالتي تكلم زكاة بدل هذا ما تقدر تفهمه استعجاب لا يكون غير كل بيريك لكن ولا تخافوا بيري ترينينج سكبر تسكر يزبروا إذا ما صح بحدكم غير هذا الناس أتصل هذا لخمس أنا زبروا صدقنا العلي نعم الله كبير كذا ينزل نواتي زملك ينزل تاي بس لازم تكون غير هذا الناس فتنا مسعى زملك واو إذا أنا منسيات وتعينت فتنا إذا كانت من منسيات مونت فتنا هم يجرون مسعوه أبزي تمسكيننا بزمان صحف زيا بلاش تقولها كلا بدها من نشاو الإطراف أب منسيات كريستيانا كاتو كله هم يجرون عن الدورو تاي سلم تاي خم مسخو إيشو تابون تناهي كله كلا مستير القطع أتصالي زمانا persistent الواقع حين القطع زمانك ما تحدو بزي سبالات مع بيتنا تجمر كايو أي تودونا جميلو زيود تراويها دايما جمال كنتوي كتودو هذا باي بكوبيت إذا أبغى نحسب زمان إذا أبغى مودة تجمر كايو مودة الناس زابا نحسب من أول تقاميتو زي حسب هذا بيت سرق أنت الآن ليش ما جمر تانتا يقبل مزاح كرسينا تقاميتو يحسب كوفينو يحسب ماتريال مكسع مجرشة زبدة ولا زبرات تاريخ تمثل كي تعرفه كأم طلاب دحراي تجمع طلاب كم زنا حبشان دحقيرو دحراي تقابل لهم جمرة رايك هذه إذا كان كابو دجمر كلام الأزاي حبشان أتوتي نعم كوفي كتطبيتها حسيبها
تدقيقك بإيدي إتكان كادر من الزين إيدو تتقولي توتخ زو بإيدي إتكان نقول لا بإيدي إتكان كادر بسرعة أنا بلا مشروع يلو نصبحت كويلو نسها سواي كونكا بنيشتو بتاعها كتجمرا تودا كتجمر ترى يزلك زي مصحف أنا زفتوا نخوك تتابع المنسيات سلازو يا سلازي مستير مقصال حين مقصال تبو غيرا يتعقلنا بزعبا مولو وانجيل مولو زبال وانجيلنا مولو نسب دما بكل نجار ملك قبره زخيل زيا نتوم لكنا تبو غيرا تاشو غيرا فلا كلاي بزحتو بزي عمل نسيات زي تكاس ايو ግን ዛ መጽሐፍ ኢንክሉድድ ገራቶላ ከላይ መጽሐፍ ወይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ድማ መስጊባትና ክብርን አባ መቼም ዓበይቲ ኮንካ ከላይ መጽሐፍ ወይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ካብቶም ዝተረስዑ ወንጌል ማለት ግን በቆንዱ ወንጌል ማለት ልደት ሞት ትንሣኤ ዕርገት ኣብ የማን ኣምላኽ ከም ዝተቐመጠ እንደገና ዳግም ከም ዝመፅእ እዚያ ወንጌል ማለት በቃ ወንጌል ማለት እዚያ ካብ ዝወፃኢ ወንጌል እዚት ወንጌል ዝበሃል ስለዚህ ብስራት ዝበሃል እሞ እቲ ካልኣይ ምፅኣት እቲ ህያው ተስፋ ድማ ፅቡቅ ጌራ እዛ መፅሓፍ ገሊፃቶላ ንደቅና ብዝምጥን ነቶም ኣነዕድሚኦም ብዝምጥን ጌራ መዝጊባትና ኣላ ካልእ ኣብ መጨረሻ ዘተን ሕቶታትን ንመንስያት ክርስቲያናት ኣብሎ ብዛዕባ ዊዝደም ዝምልከት ብዛዕባ ብሉፃት ኣርስቲ ዘተ ዝቐረቡ ኣለዉ ኣብኡ ፅቡቅ ኣነፂራቶላ ስለዚ ደጊመ ንፍቕርትን ዕውትን عودت يا زبلانة قولنا حفتنا لوام عند جريس أمر جريس البعض حب سكي برتعي أملاك مسافر أبكتي ثلاثة إراهون بوليم سريت سبالو مالك أبكتي ثلاثة إراهون نهار أبوليم ثلاثة إراهون نهار إراهون نهار الله يا جاكر تنسبنا نقول بعمية عندهم تسفايدنا إذا ما تحب أما فتح تحت فتح ذرا خير وفاينة تعكستن مدار كتير منه برتع أملاها مسخلو كل كفت كل كفت أطبعا منها متقعد لا مدار كتير منه تعكستن وفاينة الجزائر مرحب في تجارة تسفايد على أولوتان زحلا منها الجوي الصفة صحفي أنا خلت سبيعها أنا أذكرنا عليك كذا سوري أكلتهم كثير عليك دون وري فاهمني أنت زي لحظة صحفيت بعلام مزبوط مسكر الله تعالى أبدا قدامتي سبوا جرا سمعوا بنفسه سمعنا يا سيدنا ماشي سلذي ركتي أنا صحفي ذاك صحفي ما هو أنت ما صحفتي قالوا هم أنا الجون تحفظه لازم كل مثل صحف البيتي عيني بزاوينا وعين في حلو الدليل تغضب لك تحفظ تموت فترسي إذا بنجوا مرعتي هذا تموت فترة نازل مصحف سنسى ما فسكروا سالو أقول قل بوري ناس معنا يقولوا قصاب أقول ليس لذا سايبا أبغى كذا تقول سالك استايل تقول سالك أزي كذا تقول سالك جنجبيل تقول سالك هذا كير استايل بقى أبغى هيدي تتكيكون بتعمل يا أخي جاب خوفيات من النزاع الله بارك إن شاء الله المقصال الله بارك فرحت يعني بعد زي كلام يا مار معلومة حتى تبادر فيه سأزي كابزي كتير إلى تحسبات صعبة حتى السكت حتى السكت الجملة صعب حجي نجامة صعب يتشاف هلو حمش لا حتى الظهر حتى السكت كسبة سكت كسبة سنزمونكو يا أب ماركوس معرف ذات أصيل كم زي أمبرح قلعو تفتاوي ده أسرات قلعو قلعو أمبرح كذا زي كم بس ما بيزي كذا أنا كذا زي كذا أجمل تصار والعين ولا نعرف لكن تصار سيزاركار وكذا تصير أمبرح قلعو كراي تندب أبكار زي تندب يا زلمة بيكا أبناء آدم هيتام ماركوس معرف عسرته أو عسر سلسلة صاب عسرته شديش هذا الرقم كويه
ንቆልዑ ድማ ክትንክዮም ናብኡ ኣምፅዎም እቶም ደቀ መዛሙርቲ ግና ነቶም ዘምፅዎም ገንሕዎም ኢየሱስ እዚ ምስ ረአየ ኣይፈተወሎም ድማ ዕደግዎም ቆልዑ ናባይ ይምፁ መንግስቲ ኣምላኽ ነዞም ከምዚኦም ትበልያ ኣይትኽእልዎም ንመንግስቲ ኣምላኽ ከም ቆልዓ ኮይኑ ዘይተቐበላ ከቶ ከምዘይኣትዋ ብሓቂ ይብለኩም ኣለዉ በሎም ሓቂፉ ኢዱ ኣንቢሩ ባርኹ ኣብዘን ዘንበብኩን ካብ 13 ክሳብ 16 ዘለዋ ጥቕስታት 4 ተዋስኣት ኣሎ 4 ሰባት ኣሎ ንኣርባዕተ ነናቶም ኮንትሪቢሽን ገሪአ ምናልባት ገሌና በስኩር ማዕዘሪ ኢናዮም ዘይንፈልጥ ክንከውን ንኽእል ኢና ፅቡቅ ጌርኩም ክንተሓስብ ቀዳማይ ቆልዑ ኣሎ ኣብዚ እዚኦም ቆልዑ ናብ ኢየሱስ ክመፁ ባዕደኛታት ዝኾኑ ቆልዑ ኣምፅኦሞ ከም ደምፅዎም ኣምፅኦሞ ንኽመፁ ፈቓደኛታት ዝኾኑ ቆልዑ ኦኬ እንድከኹም ንኽእል ግን ፈቓደኛታት ኮይኖም እዮም መፅኦም ብሓይሊ ይመስለና ጎይትቶም ኣይመስለና ብምፍርራህ ኣይመስለና ስለዚ ፈቓደኛታት ዝብሎም ዘሎ ማለት እዩ ፈቓደኛታት ቆልዑ ናብ ኢየሱስ ክመፁ ፈቓደኛታት ዝብሎም ካልኣይ ንቆልዑ ናብ ኢየሱስ ዘምፅእዎም ካሉ መን እምዚኦም ዘምፅእዎም መንነቶም ኣብዛ ኣይተገፀና ወለዶም ድዮም ደቂ ገዛውቶም ድዮም ወይስ ሓለፍቲ መገዲ ድዮም ኣብና ኣይደ ዝፈልጦ ነገር የብልዮም ክምርምሮ ብዙሕ ዘይፈቲና ክረኽቦም ግን ኣይካል መን እቶም ኣምፃእትስ መን እዩ ግን ኣምፃእቲ ኢለ ማለት ነቶም ቆልዑ ናብ ኢየሱስ ዘምፅዎም ንምንታይ ዕላማ ማንፅኦሞም ኣብዛ ጥቕስ እዚኣ ከም ተርእየና ዘላ ክትንክይዎም ናብኡ ኣምፅኦም ክትንክዮም ኢየሱስ ምእንቲ ክትንክዮም እንታይ እያ ዘላ እዛ ምትንካይ እዞም ዘምፅኡ መቸም ፅቡቅ ገይሮም ንኢየሱስ ዘንበብዎ ሰባት እዮም እዞም ዘምፅኦ ዘሎ እዞም ዘምፅኡ ዘሎ ፅቡቅ ገይሮም ንኢየሱስ ዘንበብዎ እዮም ምክንያቱ ንኢየሱስ ዝተንከፈን ኢየሱስ ዝተንከፎም ኩሉ ተፈዊሱ እዩ ርእየሞ ኣብ መፅሓፍ ቅዱስ ረኣዩ ኣብ መልእኽታት ዘይኮነ ሶሪ ኣብ ወንጌላት ረኣዩ ኢየሱስ ዝተንከፎም ንኢየሱስ ዝተንከፈን ኩሎም ሓበዮም ተንኪፍዎ ይኹን ንኢየሱስ ኢየሱስ ዝተንከፎ ይኹን ዘይሓበየ ዝበሃል የለ ስለዚ እዚኦም ህፃናት ኢየሱስ እንድሕርዳ ተንኪፉ ኣብዞም ህፃናት ገለ ለውጢ ከም ዝመፅእ ተረዲቦም ኣሎ ማለት እዩ በረኸት ማለት እኮ በረኸት ስኢሉ ከምዚ ኣይጭፈጥ ኣይእሰር ከምዚ ስምዒት እኮ ይኮነን በረኸት ለውጢ እዩ በረኸት ምልዋጥ እዩ በረኸት ምትካል እዩ በረኸት ብዙሕ ነገር ዘምፅ እዩ በረኸት ኢንስትራክት ዝገብር እዩ ዝመርሓካ እዩ በረኸት ዋላ መጨረሻ ባሪኽዎም ማለት ሲ ንሓቂ ክመፁ እየ ናብ ክመፀ ስለዚ ቅዱሳን ትርእኢሎም እዚኦም ዘምፅኡ ኣይለዮም ኣለዎ ሳልሳይ ደቀ መዛሙርቲ ኢሉ ደቀ መዛሙርቲ እዚኦም እዞም ደቀ መዛሙርቲ ኢየሱስ ድዮም ደቀ መዛሙርቲ ሙሴ ድዮም ደቀ መዛሙርቲ ናይ ዮሃንስ ድዮም ክፈልጦም ኣይከኣልኩን ግን ድሓን ደቀ መዛሙርቲ ኢየሱስ እዮም ዝኾኑ ናብኩም ከፀጋግዖም ፈቲኑ ምክንያቱ ስለንታይ ከምኡ ኣባሉ መስሉ ክትመራመሩ ከዓ ስለ ዝደለየኩም ኣይተስእልኩም ኣይተምዎ እዚ መፅሓፍ ኣንብቦ ፅቡቅ ጌርኩም ምንባብኩም እንተይተርፍኩም ኣንብቦ ንበብዎ ፅቡቅ ጌርኩም ኣነ ከበቦ ከም ወላዲ ከም ኣገልጋሊ ከምኡ ኢለ ትምዕት ደስ ይብለኒ ማለት እዩ ፅቡቅ ጌርኩም ከተንብቦ ከለኹም ኣንብቦ እንዳሓተትኩም ያ ኣብዚ ስለምንታይ መሲልኩም ደቀ መዛሙርቲ ምዃኖም ኣይፈለጥኩም ዝብለሉ ዘሎ ምክንያት ምክንያቱ ኢየሱስ ብዛዕባ ደቀ መዛሙርቲ ክዛረብ ከሎ ደቀ መዛሙርቲ ኣይብልን ደቀ መዛሙርቱ እዩ መፅሓፍ ወይ ከዓ ደቀ መዛሙርቲ እዩ ኣለኹም ዶ ንኣብነት ኢየሱስ ኣብ ዙርይኡ እናጠመተ ንደቀ መዛሙርቱ ኣብ ጥቕሲ 23 ነቲረ ብዛዕባ እታ ደቀ መዛሙርቱ እንታይ ገብረሎም ስለዝተዘ ኢየሱስ ከዓ ኣብ ዙርይኡ እናጠመተ ንደቀ መዛሙርቱ ይዝብል ንደቀ መዛሙርቱ ወሲኹላ ደቀ መዛሙርቲ ናይና ደቀ መዛሙርቲ እቲ እንተሓዳ ኮይና ሕቶ ምልክት ክህብላ እንተዳ ኮይና ዋንነት ኣለዋ ናቱ ምዃና ያተመልክት ኣለዎም ዶምሰ ንደቀ መዛሙርቱ ገንዘብ ንዘለዎም ኣብ መንግስተ ሰማይ ንምእታው ክንደይ ጭንቂ እዩ በሎም እቶም ደቀ መዛሙርቲ ከዓ ብዛዕባኡ ተገርሞም እዩ መን እዮም እቶም ደቀ መዛሙርቲ ካልኦት ደ ዋላስ ብዛዕባኦም ይዛረቡ ዘሎ መርምሩ ንዓኹም ምርምሮ ዕድል ይለኩማ ኤንወይ እዞም ደቀ መዛሙርቱ ከዓ ቆልዑ ናብ ኢየሱስ ከይመፁ ዝኸልከሉ
كالكالتي يبقى زينكا إيماجين دخول كل زلوا لك مزامتين بفرلاي لك مزامتنا يسوع سنتلاقينا زجرين نبي يسوع من تعتمين لا يبغى يدخل كل أمر سلام تاكل كالت غيره زحزن الناس زحزن طعم زحزن لك مزامت تقوينك وده مزمور يسوع كونك هتسألنا نبي يسوع نخيمه كالكالي تلاقيك بايزوي كالكالي بمنظور مجدي ما بينه من حد أولاد بيننا أقل بيننا ستنا ترينينج زي كده بيننا نتصالح نظام كواسع كذا كذا والله لا كذا سامي سامي مستندلو كالكل بيننا لنا ما هرتي تري بيننا كالكل بيننا نابتهم هرومن كبارهم إيدهم هرومن كتبهم زلوا أم ساعتي إنت زي بيننا كالكل بيننا لنا ما أتزحزن كا أتوم لك مزامرتي توم ساعتي سبحان تعلمت كأي مثال معلوم تعلمت تمهاري يعني شايفون ساعة وده مسمور مالك ساعة مالك تعلمي تمهاري أنت الآن خلقنا كويس تعال زجرنا تمهاري أم ساعة كونالو أنه كمان يفهمه غني يفهمه مثلكم أبناء خونيو موتلو كم زعانة تمهيره كابيسوس زعق زلهم إذا أتوا بمخموت خمهارون اللهم كبلاتو مالك سأذكرتوا لك مزامت خلقتوا يتلابعي نريد ما يسوس كن يتم كلمة جمرة أيفة ولا ولا ستاير النوزير نزح كمان برحمكم أمان نريد لو فوق كذا يمسك كذا ولا عيب إذا نادي أبغى إذا نادي تون نادي أبغى كم أنا يتكلم أيفة ولا من تراي سنتي كل مالو بيرس يسوس دعارة مثلا سلام تاكل كلهم مالو نباين كيمو تسي نتاي بينا يروح حيتاتهم تقول كلهم زين سلام تاكل كلهم مالو أي فتولهم ما نتاي حدقوهم أي فتولهم بالنسبة له حدقوهم قلعون نباي يمشوا حدقوهم أي تقول كلهم أنت دا ندكنا زين علمه ما لنا فينا زين نمره ما لنا فينا زين سلطنا ما لنا فينا نقول كلهم كم زلنا زلوايد كل طبيعة بيت الكريستيان أنت الآن لك عسر تغطيك سبع سنين حمش تدلو فوكس إيرا أصدقها بالعدوب أنت زي مثال كم زي ما بلا أتا إيرا نحبت إيراتنا تأكل كلهم كل كاليت بيناتنا جماعة أي كلام كل كاليت بيناتنا ويلا إذا أنا مسافر سنة بيت الكريستيان هذا ويلا ويلا كمي كل كاليت سلسلة كل كاليت بيناتنا كتسلطن كتمهر كتعبي زعابي يبغى تخطبه لون تبلو زربا بتعمل دستبلن هتسأمن نايز راح يكونون نايلونيهم إلى سرس غيرات زار زي هذا الحلالة سمعه له أتمنى سمعتها نايز راح يكون صراحة نايز راح يشرش يكون لا نايلوم يشرش يكون زار سلازم نتزار لومي تخيلهم كعابي ساوند زمانة تيجي متزارهم كم زمزي عسرت حمشت معرفات نريو ذلنا أنت زي تمهيرون كم يقولون تكاتفون بس عمل الساعة غير نحن نكون مدائنا إنما على الآن نودائنا نسنكا إن هذا سلازي كم دمري مسلوك نسجل تأجل غالي تزحزنا كنا كنا أجل غالي بدمي مثلا إنهم كم زلوا غيري أكثر يلا هذا يلا نحن بغيتنا نودائنا نتابع لا تشوف كيرنا خلنا بلادنا إتناهنا لجاسي كنا المحلات فوق كنا قادر علنا سلسلة أبيات كريستيانات إذا ما ترى هذه تبقى غير كتك أمام التبارك يمرت تبقى غير كنت عكتويز برضو نفس وقف مبهر نايت التنسانة نفس وقف ولادي نفس وقف أنا تب مبهر لا يمتحف بس يبينو زحسب رسو أبدا لا يمتحف كبيرو كحزاب نعطي حزاب يا إذا تفتين نتيجة رحمة ماتريال سينو زبون زو وزحت يمزلو إذا بس عبيات كريستيانات تي ماتريال نهيت صالح زبان يبلل بزوج سايق قبراني فوق سايق بس ما أنا يسوس حجي أما كنا نتزلو نهيت صالح تدخل كلهم سلزلهم كنا رشي يقولكم اللهم لنا كم تي أبراهيم فانس كم زرع يبلل كلهم كم زرع يبلل كلهم كم زرع يبلل كلهم يا سلزي ده كم زمان تم كل أيكو سلزي كلهم نبي يوم تقول
ويتايسوس حقيقي إيدو أمير بارهم واو بتوم أمساتي روحاتي من نتوم كم تعمل تجدي فتنة توم كالكنتي أبني حدا كان اسمرا خلكم ترايكنوا شوفاي يسوع كن حدا قوم يلو أيفتوا الله أمشي باركوا زي ما تمسك أبي أنا يقولون أبي الله أبي الله أبي الله كسر أبي الله كالكال كابتن حقي في سماه سجى ويس كابتن سرور كله سلك أما زيادة نسي زاربنا ولعت نباي بيتاش نباي دبو علموا مهروا أريوا من تزبط لا نجد مسعى أي كلا كلا كسورة كابا تكاتو ولا دخولي نيم جنريشن كذا نبلا كنسل هولا لا حكنا نيم جنريشن ستايل بس تقابل تناس أبتلاي ما علي نيم جنريشن زخون بايتا أمتنا زيرو ما حد حتى تقدر تقول نقول زبالة ساكن زيرو ولا غير عزتي زيرو نيم جنريشن ما قد تزترك الكون كلام بتمرتي sound teaching هنا سيلا emotional سبيلنا ليكون sound teaching كون تمرتي نتقل نفعنا زباقلو فتونات عيد كنا رسنا أملاك كنا اليوم لا تصحنا هذا كنعلم ماله إكزابير بارو كيف لا دقي مفتو تا حتى سكتي زبلا أبدو تي كله كأرز دلني لك تحسبه وديالو إكزابير بارو إكزابير حلو إكزابير مسح كلهم لازم نصحف جزيرو أفكار حكم كتأمل ترى يدقون كتعلموا بيتابعوا ويتابع مسكنا كلامنا كبرنا مكاننا بسم الله يسوع سبحانه وتعالى سلام بيجزينا بار بسم الله الرحمن الرحيم آمين. Thank you. እግዚአብሔር ባርካ አስተናግዶ ይሁን በጣም ወይታው ተሸኩ ለጊዜ ሁላችሁም እንኳን በሰላም ተሐመዱ መጽሐፍ ለኩም ፎቶ ላይቶ አገልገልቲ ፓስተር ቢኒ ፓስተር መድኃኔ ፓስተር ገብረሕይወት አገልጋይ ኪዳነ ክቡር አፖስትል መሐሪ ፕሮፌት በላይ በተፈይት ኮፊሉ تشمل الوقت بسبب تعطيل الوقت ويلكم نوح كوفي كنت أيفون وكوفي يتقارسوا ما يزال مصحف عمستي أيتتكعن بخال أيتتكعن أيتتكعن بخال أيتتكعن أيتمنى خن خال حسام حسكون عخا قصني لبي يسوسي بين خايفة أيتتكعن بخال أيتتكعن أيتتكعن بخال أيتتكعن أيتمنى خن خال حسام حسكون عخا قصني لبي يسوسي بين خايفة شكر كوني أبسمو عركي أيتتكائن بمنكتكو كلمة جمعيها قبل بيز سرعو حروف تاريخي كذكر بزي محرتك أي محلة بركت رقيف كانيها سكم تتاتي كذكر بزي محرتك أي محلة بركت رقيف كانيها أيتتكائن بغالي أيتتكائن أيتتكائن بغالي أيتتكائن أيتمنى خن خالة حنسام حسكون عخا قصني لبي يسوسي بين خايفة أيتتكائن بغالي أيتتكائن أيتتكائن بغالي أيتتكائن أيتمنى خن خالة حنسام حسكون عخا قصني لبي يسوسي بين خايفة كم
قلب نجر عريقون تزجبر كالي نجر بعيني ينبرئي كتكفني كلوها كامل يموس كبير تمسكن برلكا بعيني ينبرئي كتكفني كلوها كامل يموس كبير تمسكن برلكا كنت كل مبر وزقون كاني أبشكر كوني أبتمو عكي عيت تتائم دمن كتكرو كلمة قدامي قبل بيزي سرعو نفسه وكفر عن تاتي من مساعاتو نبعلو مسكري ونرديئتو كحلف الموايد لنكاية مسكنكو سنة النتا هو بزيحو أنبر بزيحو جاء بزيحو هو بزيحو نفسه وكفر عن تاتي من مساعاتو نبعلو مسكري ونرديئتو كحلف الموايد لنكاية مسكنكو سنة النتا هو بزيحو أنبر بزيحو جاء بزيحو هو بزيحو حلف تاريخي كذكر بزي محرتها أي محل أخذ بركز كيف كان سنة النتا هو بزيحو أنبر بزيحو جاء بزيحو هو بزيحو